تعالى وبركاته. الله يحفظكم يا جميع. نتمنى من الله كل شيء يكون مزيان وكل شيء يكون فرحان. هذه ديال خونا يوسف الزرولي، خوتي العزاز ويا الغاليات. كيف ما شفتوا معانا الجلسه والمواقف اللي كانت امام المحكمه، بينت لنا رجال ترفع عليهم القبعه وتنقول لهم تحيه اجلال وتقدير لكم، وتنقول لكم هادو هما المغاربه الحرار، هادو هما المغاربه اللي الدم ديالهم تيسري وفيه حب الخير وفيه مناصره الخير. فوالله العظيم ملي تنشوف واحد الرجل تيتكلم بواحد الحرقه تنقول الحمد لله، الحمد لله ان باقي بلادنا الا يقولوا ان المغاربه وماشي كل شيء يعني ينكروا الخير وعضوا اليد اللي تمدت ليهم، ففي المقابل كاين رجال اللي تنحيوهم وتنصفقوا لهم بحراره وتنقول لكم استمروا وبقاو على داك الحب ديالكم وداك نكران الذات. فمن بينهم على سبيل المثال وليس على سبيل الحصر منير شدادي. هاد الاخ هذا كنت نتبعو فما كان شي لقاء ديالو في القنوات اللي مسانده خونا يوسف الزرولي، ولكن اليوم اكتشفت بان منير شدادي تبارك الله عليه واحد المناظر حر. بعد ما سمعت اللايف ديالو اللي دار في قناه اخونا دري، اكتشف بان عنده واحد الغيره صادقه على المغاربه، وانه بصفه عامه وانه تيساند خونا يوسف الزرولي بالروح وبالجسد وبكل ما يملك. في الجوارح ديالو حسيت به انه فعلا عنده واحد حب حقيقي لمناصره هذه القضيه ديال خونا يوسف الزرولي. فكما تشوفوا احنا جميع بدون استثناء القنوات والمتتبعين والمتتبعات فعلا التقينا في واحد النقطه اللي مفادها اننا تنصر خونا يوسف الزرولي، واخا ما تعرفوه ما تيعرفنا، متبعينه في اليوتيوب وبين لنا على انه تيحب هذا الوطن وانه مصدر الخيرات لبزاف ديال الناس في مختلف البلدان. هو ماشي اكتفى هرب مكناس، وانما كاين عنده تحركات من بلاد لبلاد، لانه هو عنده ديك الوطنيه الصادقه وملكي حتى النخاع. لهذا فخونا منير شدادي فعلا اسم على مسمى، شديد وقوي في التعابير ديالو. رجعوا المباشر اللي دار في قناه دري. فوالله العظيم الا تنقول برافو عليك اخويا منير، وانا تحصل لي الشرف انك تتكلم بسميتنا وتتكلم وتتمثل الراي العام. انا تنقول لك انا جد فخوره بيك وبالامثال ديالك، لانك ما قلتي الا الحقيقه، حقيقه اللي كل شينا تنعبروا عليها. وكاينين المتتبعات والمتتبعات اللي تيتكلموا معنا في الواتساب ونفس الكلام اللي قلتي، ولكن انت تحت لك الفرصه وقدرتي تتكلم امام العلم وامام العلن ووصلتي رساله ديالك الى العلم، وكاين الصحافه وكاين القنوات. فمن هنا تنقول لك انت انسان تستحق كل احترام وتقدير. انا تيشرفني انك تتكلم بسميتي وبسميت المتتبعين والمتتبعات والمناصرين لهذا البطل المغربي. فتنقول لك انت الحمد لله تذوقتي اشنا هو معنى النضال، بدليل انك قلتي اعتقلتي من اجل الديمقراطيه. هذا هو النضال والاستماته، هذه هو المعنى الحقيقي للاستماته والصمود من اجل الرقي بهذا البلد. ما رغم ذلك ان الاعتقال ولا ما خلاكش ترجع اللور، وانما بقي فيك ديك الروح المواطنه الصادقه. فهادو هما المغاربه، هادو هما المغاربه الحرار اللي لا يخشون لومه لائم. بالعكس الصوت ديالك ارتفع وتكلمتي بحرقه وقدرتي انك تقول انا مستعد انني نتابع قضيه ديال ان شي واحد اللي تيتهمنا بالاسترزاق
قدرتي تقول ان هذاك الملف بغيتي تخسر عليه من ريال المليار، وتبيع حتى الملك ديالك باش ترد لينا الكرامه ديالنا. وانا تنضم صوتي لصوتك وتنقول لك حنا معاك ماديا ومعنويا اخونا، لان حنا هنايا ماشي هدفنا مادي، وبدليل انا حتى القناه ما تنتخلص فيها وما بغيتش نتخلص. الخلاص عند الله. منين تسجل في السجل الذهبي انني ان شاء الله من الناس اللي نصروا قضيه خونا يوسف الزرولي. فتنقول لك السمر في السمر وناضل، لان مع كامل الاسف بغيت نتواصل معك ولكن ما تحتش لي الفرصه، لهذا اضطريت انني ندير هذا الفيديو باش نخلص سميتك حتى انت من ابطال المغاربه الشرفاء النزهاء اللي ما عندهم ذره طمع في شي حاجه، بدليل انه حتى ملي بيشرب جبت فلوس من جيبو وقال واحد قرعه الماء بدون يعني الانسان بكل تلقائيه. هاك سير جيب لي عافاك واحد قرعه ديال الماء باش تعرفوا ان الناس الاحرار ما عندهم مع انهم يستغلوا الاحداث ولا يركبوا على الحدث، وانما الناس اللي تيجري في دمها حب الوطن وعندهم واحد نكران ذات ومستعدين انهم يضحوا بالغالي والنفيس من اجل هذا الوطن. فكما قلت يا خويا العزيز، الله يحفظك ويخلي لك وليداتك ونصرك في اينما حللت وارتحلت. فكما قلتي خونا يوسف الزرولي فين تيشكل شي خطوره، بالعكس هو مصدر خيرات لهذا الوطن. فين عمرو كان يوسف الزرولي مصدر خطوره؟ انا تيبان ليا كمواطنه عاديه كربة بيت، مني تيمسح الدمعه على دوك الارامل، ومني تينتقل الجبال، ومني تيحمل ثقل، ومني كانت كوفيد 19 وضرب الكراته وهز الكراته على قلبه والناس كلها مخبيه من فيروس كوفيد 19، وانما هو قدر يضحي حتى بالجسد ديالو وسيق. فين هو المشكل؟ فين هو المشكل مع خونا يوسف الزرولي؟ ارى النهير واحد 10 من يوسف من هذا البطل الحر، وغادي تشوف فين غادي نوصلوا. عطونا 10 ديال الرجال مع بحال خونا يوسف الزرولي وتشوف المغرب كيفاش غادي يولي. الحمد لله حنا بلاد خيرات وعندنا رجال، ولكن خصنا الناس اللي عند هذيك نكران الذات، الناس اللي تضحي من الغالي والنفيس من اجل هذا الوطن، خصنا يبانوا لينا ويظهروا لينا. والحمد لله بانوا موراء هاد خونا يوسف الزرولي. القضيه بينات لينا رجال وبينات لينا على نساء اللي ساندوا هاد القضيه. فمن هنا تنحيي ديك الشاهده اللي مشات وبكات في المحكمه وخلات الناس تبكي بقلبها قبل ما تبكي بعينيها، اعترفت بالخير ديال خونا يوسف الزرولي. فإلا كانوا شي وحدين استنكروا ونكروا الخير وتحقق فيهم الشطر الثاني من البيت الشعري اللي كان فيه الشاعر: إذا أكرمت الكريم ملكته وإن أنت أكرمت اللئيم تمردا. تحقق فيهم هذا الشطر الثاني من هذا البيت. فكاينين الناس والحمد لله تيتحقق فيهم الشطر الأول، والحمد لله. شوف حتى الحمام طاح علينا، والله العظيم طاح الحمام وانا تندير هذا الإلقاء، بمعنى أنه احنا بغينا السلام، بمعنى أن قضية يوسف الزرولي كلها سلام. سبحان الله طاح الحمام حدايا هنايا دابا، سبحان الله، ربما يكون الصوت السجل ديالهم. فتنقول لكم خونا يوسف الزرولي ما تصدر منه الا الخير، وعنده ديك الوطنيه الصادقه، وبغى البلاد تمشي للامام، وتضحي بالغالي والنفيس باي حاجه عنده. تيقول في سبيل الفقراء، لهذا تستحق اننا نلقبوه سفير الفقراء. وانت يا منير شدادي قدرتي تبين لنا على ان المعدن الحقيقي للابطال المغاربه، قدرتي تبين لنا على ان الحمد لله قضيه خونا يوسف الزرولي اكتشفت لنا بزاف ديال المسائل اللي كنا غافلين عليها وكنا متجاهلينها، بحكم اننا كنا منطويين ان صح التعبير وما عرفناش شحال من خبايا. ولكن الحمد لله بفضل الله ثم بفضل قضيه خونا يوسف الزرولي اكتشفنا رجال ليضرب بهم المثل، بحال المحامون ديال خونا يوسف الزرولي، وعلى راسهم الاخ المثالي اللي تربع في قلوب البيوت حتى هو وبالتواضع ديالو كلشي ولا تيحبوه، اللي هو الاستاذ حليم نجيب، واللي تنحيوه تحيه اجلال وتقدير. وفي ان واحد اكتشفنا الخبث، الناس اللي ما عندها ضمير،
اللي تتهجم في القنوات علينا وتتسبنا وتتعايرنا وتتنسب لنا اتهامات لا صحة لها من الواقع. وفي نفس الوقت اكتشفنا نساء مثاليات اللي تتحماق على نصرة الحق، وتتصلوا بينا في الواتساب وتيقولوا كلمات حق وبالدموع وقيام الليل وزيد وحتى الأطفال الأبرياء، ومن بينهم ندى بنت الأستاذ حليم نجيب اللي قدرات أنها تخلي الأب ديالها في عيد ميلاد ديالها، اللي أي وحدة من البنات وحنا عندنا البنيتات تتبغي الأب يكون حاضر في المناسبة. فهادو هما الأبطال، هذه هي نعمة التربية ونعمة الأخلاق. فحي الزمان والمكان خويا منير الشدادي، ما خلانيش نعبر لانني ما بغيتش يكون فيديو طويل. تنقول لك تبارك الله عليك، انا فخوره بك، وتنقول لك احسنت الكلام واحسنت الرساله، وان شاء الله نتمنى توصل اكبر عدد ممكن اللي هو المباشر ديال دري ارجعوا ليه اللي كان امام الجلسه. اني احبكم في الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.